اسهل وابن وانجح مملحه تحضريها، خفيفة قطنيه ما تجيكمش معجنه، بحشو جد اقتصادي، ما فيها لا لحم ولا حتى حاجة. انا نقول لكم بقاو معايا تشوفوا كيفاش وجدناها. عندي هنايا كاس ونص تاع ماء، تقدروا تعوضوا الماء هنايا بكاس تاع وكاس ونص تاع حليب. درت عليها مغرف تاع بودرة الحليب اللي هي لحظة، 4 مغارف تاع زيت ومغرف تاع ملح. هنا خلطتهم كاع وبديت نزيد هنايا في الفارينة. درت 3 مغارف صغار هنايا تاع خمارة تاع الخبز، المغرف هذه غير صغيرة قد مغرف كبيرة تاع خمارة، ولا حسب درجة الحرارة تاع الكوزينة تاعكم. هنا لميت العجينة نتاعي. هنا ما ديروهاش خفيفة كيما تاع البيتزا، ما تكونش تتلاصق بزاف وما تكونش تاني يابسة. هنا رطبت لها الوجه تاعها غير قيس 5 دقائق وخليتها تخمر على جهة. هنا العجينة تاعي جات طرية وماشي تتلاصق. الحشو هنا عندي غير البصل، قطعت هنايا البصل ونزيد عليه مغرف تاع ملح وشوية تاع حرور والزيت ونخليه يتقلى. كي يطيح لي كيما هكا ويتحمر لي، زدت عليه مغرف صغيرة تاع طوماطيش، عاود تاني رجعته تقلى حتى وين طابت ديك الطوماطيش، وزدت عليها هنايا مغرف تاع فرماج كبيرة. تقدروا ديروا fromage râpé ولا اي نوع يكون عندكم، حتى ولا ما درتوش غادي يجيكم حلو عسل. هنا كي خمرت لي الخبزة تاعي قسمتها هنايا كويرات. هنا قطعت لي 18 كره، ما شاء الله تقطع لكم كمية كبيرة. هنا بقيت نحل فيهم بالفارينه. هنا كي تحلوهم حلوهم شوية رقاق باش ما يجوكمش معجنين، كي تقفلوهم ما يجوكمش معجنين من الداخل. حليت العجينة هنا نتاعي مليح رقيقه، ودرت عليها هنايا الفرماج. تبغوا ديروا الفرماج هذا ولا ديروا بيشاميل ولا اي حاجة نتوما كيما تبغوا. درت انا هنايا البصل تاعي وقفلت هنا على الحبة. هنا كي راني حله العجينة رقيقه بزاف ما غاديش تجيكم معجنه. ستفت هنايا الحبات تاوعي كاع في ال plat، كملتهم بنفس الطريقة، عمرتهم وجبت حبه بيض. هنا الحبة تاع البيض دربتها مع مغرف صغيرة تاع طوماطيش وشوية تاع حرور باش نقلعوا ريحه تاع البيض. والتزيين ديروا زيتون ولا سانوج كيما تبغوا. انا هنايا درت عليها fromage râpé، هنا رابيتو في الرقيق. والكوشه هنا كانت حامية مسبقا، المملحات يبغوا النار تكون قوية. كانت هذه هي النتيجة. نتلاقاو في وصفه سهلة وفي فيديو جديد. سلام.